الكبار. نبداو بالمقادير. عندنا 375 غرام force، عبصه ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال البيكربونات الصودا، 180 غرام ديال الزبدة مذوبه، 250 غرام ديال السكر بني، او ممكن تعوضيه بالسكر العادي ولكن من الاحسن ديري السكر البني. كنزيدو معاه 2 معالق كبار ديال السكر العادي. عندنا كذلك 100 غرام ديال ال vermicelle ديال الشوكولات، او من الاحسن يكون حبيبات ديال الشوكولات. عندنا 2 بيضات، بيضة كاملة وصفر ديال البيضة. هادو هما المقادير اللي كنحتاجو في الكوكيز. نبدا اول حاجة كناخذوا بيكربونات الصودا، كنخلطوهم مع ال force او الدقيق الابيض، كنزيدو عليهم قبصه ديال الملحة، وكنخلطو كلشي مزيان. كناخذوا اناء واحد اخر كنخلطو فيه السكر البني والابيض، كنزيدو عليه الزبدة اللي ذوبناها وكنخلطو كلشي مزيان حتى تنسجم جميع العناصر. دابا كنزيد بيضة وصفر ديال البيضة، بيضة كاملة وصفر ديال البيضة. كنخلط كلشي مزيان. وكنبدا نزيد في النواشف اللي هما ال force، بيكربونات الصودا والملحه. كنزيد كلشي في طبقه ماشي مشكل، وكنزيد حبيبات ديال الشوكولاتة وكنبقى نخلط. هي ما كتجيش قاصحة، تجي شوية جارية او رطبه شوية. كنبقى نخلط حتى تجمع ليا جميع العناصر. من الاحسن نخدم ايدي. هذا هو الشكل النهائي ديالها. تولي بحال هكا. الكوكيز ديالنا طاب، غير بان ليا تحمر من الجناب صافي وطفيت عليه بلا ما يتحمر من الفوق. كيف كنلاحظوا هنا واخا هكاك خليته تحمر بزاف، خصو يكون بحال هكا. كنخليوه حتى يبرد مزيان باش كنحيدوه من لاطه ديالو.